عمي خطيه هاي الناس، والله خطيه. شنو يعني بباب فرن واخذوا دراجاتهم. بباب الفرن هنا على باب الله يجيهم بيه للفرن، اخذوا دراجاتهم ذولا هذولا. هاي هنا بهذا الفرن، والله باطل، والحسين لا اعرفهم ولا يعرفوني. شنو هذا؟ ناس على باب الله جاي يعني تشتغل له ب10,000، ياخذون دراجته ب10,000، يشتغل يوميته 10,000، ياخذون دراجته.